الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار أفضل الصحابة بالتحقيق خليفة النبي بلا فصل إمامنا بالحق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصدق والصواب والعادل بالكتاب الذي كان رأيه موافقا بالوحي والكتاب إمامنا بالحق أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب الحياء وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين تلاوة القرآن إمامنا بالحق أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى إمامنا بالحق أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى سيدين السندين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى سيدنا بالطاهرات الأربع بنات النبي الأمي آخر البرية سيدة زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة رضي الله تعالى عنهن وعلى أهل بيته المطهرة خصوصا على خديجة وعائشة وحفصة وأم حبيبة رضي الله تعالى عنهن وعلى أمه الشريفين المطهرين سيدنا العباس وسيدنا حمزة رضي الله تعالى عنهما وعلى أمير الحق والإيقان كاتب الوحي والقرآن إمامنا بالحق أمير المؤمنين سيدنا معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين